السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في محلات معاش. معاش. معاش هذا في تمولا. اليوم جينا زرنا في تمولا parce que كان des demandes بزاف في تمولا، وزرنا ال quartier تاع زباش توا الجامع تاع تمولا العتيق. واش نقول لكم، حنا رانا في تمولا اليوم la vidéo spécialement تمولا. واش نقول لكم، انا abonnez في la chaîne، ماشي abonnez في la chaîne تاعي، يلايكيو ويديروا j'aime ويكتبوا les commentaires، surtout les commentaires، انا نحب بزاف les commentaires. وان شاء الله ربي معنا ومع الناس الكل. الله يرحم اللي ماتوا من الاول للاخر، الله يرحم اللي ماتوا، ونترحموا الجماعة تاع البرج ثاني اللي ماتت، عائلة كاملة اللي ماتت، الله يا ربي يرحمهم. وتاع عين وتاع عين المان ثاني، يا وكان بزاف يعني les accidents صراو بزاف. حنا واش بقانا 19 يوم على العيد الصغير، ان شاء الله نكملوا بصحة ولا هنا، وتكملوا بصحة ولا هنا. باش مع تعطينا كلمة صغيرة الناس اللي يتفرجوا. شو نقول لهم شعب راس الواد تاعنا صحة رمضانكم، وان شاء الله تعقبوا كل عام مع والديكم بالصحة والهنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اجواء رمضان في تمولا. واش راك يا وليدي؟ انا ندرس اول شيخ. راك تدرس، راك préparer في الباك ولا؟ نعاود في الباك. راك تعاود في الباك، صافي ما جبتوش العام الاول؟ جبتو في bac، mais نعاود فيه. تعاود في الباك، تعاود على la moyenne مليحة باش كما دير حاجة ان شاء الله. ان شاء الله. وانت اخويا واش راك بخير؟ والله bien الحمد لله. راكم في المكتبة صغيرة، مكتبه صغيرة جهد الحال نتحركوا لها. يا هذاك ما كان هايداك، surtout الكازوز في رمضان. كازوز شربات، العشية بقلاوه، بقلاوه الشربات، وقلب اللوز، المشوى. الله يبارك فيك، مليح. واش يعني واش تحب تلحق plus tard يعني ال but تاعك؟ l'avenir. l'avenir. اي عفسه مليحة هكذا تنجح فيها في حياتك، médecine ولا كاش حاجة. mais في la médecine. اي la médecine مليحة. مليحة. surtout كي تكمل la médecine كي تعود chirurgien، دير la chirurgie، دير مليحة. هذيك هي. mais عفسه مليحة تضمن بها l'avenir تاعك في l'Algérie. d'accord، يعطيك الصحة والله غادي كي يعطيك الصحة وليدي، إن شاء الله تنجح في قرايتك. ولا راك عند la famille معاش. وإن شاء الله la famille معاش. معاش معروفة. معاش معروفة. وهذا هو الجامع القديم هذاك تشوف فيه. ولا هنا هاك تشوف هذا البلاصة الآثار، يقولوا بكري آثار. هاك كيما راك تشوف فيها. هذو ديار قدم. ووالدينا زايدين هنا وحنا هنا زايدين هنا وهنا. تمولاك قديمة هذيك، تمولاك قديمة. تمولاك قديمة. وهادو بيت زباش. بيت زباش. والله هادو بيت زباش. عادي. واش تقول الناس يتفرجوا فيك الحاج؟ لا normal. واش تقول لهم؟ قول لهم اهلا بكم، واش راكم لاباس، و bye bye، واش راكم بخير. هيا صحة يا سيدي، يعطيك الصحة يا سيدي الحاج. يرحم والديك. وصحة فطوركم. صحة وبارك الله فيكم. وصحة وبلا مزية. وسلمنا على الناس اللي نعرفوهم واللي ما نعرفوهم واللي ماتوا، يرحمهم ربي، يرحم اللي ماتوا ويا ربي يرزق اللي حيين. يعيشك يرحم والديك، يعطيك الصحة. صح. راكم تشوفوا رانا في حي تمولا، الحي القديم تمولا. هذا الجامع كما راكم تشوفوا، حي الجامع القديم تاع تمولا. هذا الجامع القديم تاع تمولا. هذا هو quartier تمولا، وهذه دار الزبيش كما قلت. هيا كما راكم تشوفوا حي تمولا، الجامع toujours كما راكم تاع العتيق، الجامع العتيق تاع تمولا، اول جامع في راس الواد. هذه تمولا. والله غير en plein lavage، راه غير يخدم. والله ما ناش انا، والله غنستعرف بيه. شوف. مش حبس عليها. مش حابس. القى الماء واروح. في ولاد في تمولة، جولة في تمولة، وكي العادة نزوروك بعد الحوانت اللي في تمولة. لا قدامنا عندنا وعداوي هابط في السلعة. واش راكم؟ هاج واش راك؟ لاباس؟ اهلا بك. واش راك؟ اهلا. انا جيناكم السيد تقول ما نجيوش والله. ها واش راكم بخير؟ لاباس ان شاء الله. يوقف الدودو مليح. خميره. كاش ملعب. جاي يشري. جاي يشري. انا سخب لي مول الحانوت. استقبلني بالضحك وهذاك، وانا سخب لي مول الحانوت. هاي ما ندير لك فوطو. هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. toujours عبد ال soudeur، العام الاول جينا وسنا جينا، كل عام نجيو نضربوا دوره. واش راك اخي حبيبنا؟ ça va لاباس؟ واش الخدمة؟ ça va. هذا وين راك خارجو؟ هذا وين راني خارج. هذا وين؟ هكذا الصباح تنوض؟ 7. الله يبارك. 7 تاع الصباح حتى الواش؟ 2:30. 2:30. ومن بعد تروح ترقد. ومن بعد تسهر ولا ما تسهرش في الليل؟ ما تسهرش، ما تقدرش تسهر. ما تقدرش. وما كان حتى دوك رمضان سنة شوية. الله يبارك. ما راك soudeur هنا، هذا هو ال soudeur تاع ال quartier تاع تمولة. انا في تمولة يا اخي. تمولة العتيقة، تمولة العتيق يسموها، تمولة قديمة هذه. هاي واش نقول لكم انا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلمة صغيرة الناس اللي يتفرجوا فيك. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. يعطيك الصحة اخويا. السلام عليكم. السلام. عندك الزيت ولا ما عندكش؟ كاين. ها؟ كاين. تاع قليان ولا تاع الشربة؟ كاين تاع الطوموبيلات. واش راكم بخير لاباس؟ واش راكم مع رمضان هذا؟ الحمد لله الحمد لله. راكم تخدموا bien la mécanique، mécanicien اخي هنا. الله يبارك. واش من la famille؟ تورير. ها؟ تورير. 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 قبيل هادو. من قبيل. ها؟ من راس الواد. راس الواد بصح اسم قبيلي هذا. والله غاصخ. والله منا. متملة هنا. تملة ديالنا مازالوا. والله القدم هذوك كوني كنت نصور فيهم. كنت نصور في الحاج. واش راك؟ لاباس؟ واش راهي صحة مع رمضان؟ واش راك مع رمضان؟ راك مع اجواء رمضان في راس الواد، واش راك؟ بخير لاباس. وانت ولد تملة؟ نعم. انت ولد تملة؟ ايه لا تملة. تملة العتيق يقولوا لها. ها؟ تسمى اللي يسميوه العتيق. العتيق بصح كانت تملة هي راس الواد بكري. تملة هي راس الواد بكري. يقولوا لها الكوبانيه. هذيك الكوبانيه من هي؟ بس هي اللي كان هي راس الواد بكري. نعم. كانت هي راس الواد بكري. كانت هي الاساس. هي الاساس في يعطيك الصحة اخويا، صحة فطورك. كيف مالا مع رمضان هذا كيف جايبه؟ تنوض الصباح بكري. الحمد لله 9:30. والله يعطيك الصحة. او مع جونا واش صايم ولا فاطر؟ صايم. صايم sûr يعني ما كليت حتى نهار، ما كليت حتى نهار. كليت نهار برك. اي على بالي قالوا لي بلي كليتو نهار. قالوا لي. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش تقول لهم؟ صحة فطوركم، كل عام وانتم زينين. يعطيك الصحة خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. خير صحة ان شاء الله. واش راك يا بنتي؟ خير. لاباس؟ والله او صايك او تشبي لجدك ولا غتشبي لها؟ كيما كان صغيرة انا ما عرفتهاش. واش راكي بخير لاباس؟ والقراية واش؟ جابها راكم غير كيما وليتو هذه السمانة الأولى تاع les vacances. الله يبارك. واش راكي تتمناي واش تخرجي بك في المستقبل ان شاء الله؟ طبيبة. طبيبة. واش من طبيبة؟ بصح كان طبيب تاع الحيوان vétérinaire، كان طبيب généraliste، كان chirurgien. chirurgien تاعش؟ تاع القلب، تاع الكلا، تاع تروح للطبيبة ان شاء الله وبعدها راه بس لازم تخيري. ان شاء الله تخرجي طبيبة قبل. ان شاء الله تجيبي الباك هو الاول. الباك هو تسمى البيبان تاع الباك، هو البيبان تاع المستقبل تاعك، تاع النجاح، تاع النجاح تاعك. جيبي الباك ان شاء الله ويدير لها ربي طريق ان شاء الله نلحقوا بك وانت طبيبه. جي داوينا سيدي. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ويعطيكم الصحة يا سلطاني. والله عندكم والله ماشي مفوخ ولا نزوخ، والله غاجو ما شاء الله. يعني ما عندي ما نهضر، ما نيش نكذب على نفسي والله. حاجة طبيعية. انا justement وحنا الكبار نحبوا حاجة طبيعية. ان شاء الله اللي يشرب يولي. انا وليت، انا la première journée وليت، ماشي جيت على جال la vidéo، لا وليت على جال ال jus. ان شاء الله. وليد باش ندي jus، ما وليتش باش ندير فيديو. ربي يعاونك اخويا. هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع la famille بيرازيو، الله يبارك، معروفة في راس الواد، très grande famille. كش ما تعطينا كلمة صغيرة على رمضان؟ ربي يحفظك عمي فؤاد، وصحة رمضانكم، وصحة رمضانكم العيلة، وصحة رمضانكم خاوتنا. و déjà فات déjà 11 يوم، déjà بقالنا 19 يوم، ان شاء الله نكملوها بالصحة والهنا، وان شاء الله يجينا العيد وربي يعافينا ان شاء الله، وربي يشفي كل مريض، وربي كما يقولوا كذا نترحموا على نترحموا على اللي ميتين وعلى اللي حيين، وان شاء الله ربي معنا وخلاص. هذاك ما كان. وكما راكم تشوفوا راه يقرا في القران، راه بالقران هنا، الله يبارك، يعني ما شاء الله. واش نقول لك انا هنا، حنا نسالوا على صحاب مارسي. oui مارسي تاعنا، خاوتنا مارسي، خاوتنا la famille تاع مارسي ما نساوهمش. les Marseillais راكم حسين، عما فيصل، محمد، عمي، la famille، والله صحة رمضانكم كامل. وتاع بلجيك، تاع لوكسمبورغ. لوكسمبورغ. oui. هاي المهم واش نقول لكم، هاي الصحة فطوركم. ربي يحفظك ويعطيك الصحة، يعطيك الصحة. الله يرواحكم عايشك. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا طفل هذا خاف من الكاميرا، خاف من الكاميرا. هذه كاميرا برك يصورك برك، ها ما فيها والو، ما فيها والو. ها هذاك راه بويك شي ودار القطيشه من اللور ما شفتهاش. واش يقولوا له؟ واش يقولوا بويو بويك؟ واش يقولوا له؟ هاك هاك. واش يقولوا له بويك؟ واش يقولوا له بويك؟ واسمو؟ هاني. قول هاني. وهضر معاه، هضر معاه، قول هاني. انا هنا هنا هنا، هضر مع هذه البواطه هذه. يقولوا له هاني. كيف يقولوا له؟ بويك كيف يقولوا له؟ هاني. إيه. وتروح تحوس معانا ما تروحش؟ نروح نحوسوا. ها روحوا في الطوموبيل ولا في الكار؟ في الطوموبيل ولا في الكار؟ هضر. هاي روح هضر، في الطوموبيل ولا في الكار؟ في الكار. إيه تتعب الكار. هاك شوف الشوافر خالي يحبوكم، ها يحبوا الكار خير من الطوموبيل. ها يا سيدي. شعرك وراه، شعرك شعرك وراه. نعت شعرك نعت بيدك بيدك بيدك، هز بيدك وري تراه. إيه الشعر الله يبارك. إيه دير القطيشه، دير باي باي، دير باي باي، دير باي باي، دير باي باي. صحي صحي صحي. هيا السلام عليكم، رانا مع اليمين. اهلا. شوف كيفاه، او كدا عندكم ما تلاقيتوش. ايه والله ما نتبدل انا خويا. بالله شوفوا والله غادي شكل يمين، والله غادي والله غادي ريحت شوية، والله عطاوني السكر يا اليمين. واش قلنا الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش راكم فؤاد خويا؟ والله غبيان، والله غلابة، والله غلابة. لاباس وصحة رمضانكم ورمضان سعيد ان شاء الله، وربي ان شاء الله يعفو عنا ويرحمنا ان شاء الله برحمته. امين رب العالمين. امين. ما نساوش الفقراء برك. هذاك ما كان. العام هذا راه الغلا بزاف، الفقراء بخاطر واحد كي يفطر تفكر فوق. هذاك ما كان. هذا ما كان. يعطيك الصحة. وان شاء الله ربي يغفر لنا في رمضان ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير. هذا وان شاء الله الفريق الوطني يرجعنا بالماضي برك. هذاك ما بالماضي ما قالك ما نروحش. ان شاء الله. قال لك نحكم l'équipe nationale. وانت راك لاباس. والله غير bien، والله غير لاباس، والله غير لاباس. ديت congé في شهر رمضان لاباس. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش تقول لهم؟ رمضان كريم، كل عام وما بخير ان شاء الله. عايشك يرحم والديك. ترى حلنا، ترى هذيك حلنا، ترى هذيك، ترى نشوفوا ترى الحالة. هذه واش فيها الداخل؟ واش فيها؟ فيها راس تاع العجل. هذا راس تاع العجل. لا العجل، الدجاج. الدجاج. هذا حميس. حميس. وهذه ريه. الله يبارك، الله يبارك. يعني كل شيء على الفحم كلها. كلش على الفحم، اللسان ها وراه اللسان تاع العجل. الله يبارك، الله يبارك، يعطيكم الصحة خويا. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك اخويا؟ واش تقول لهم؟ نقول لهم صحة رمضانكم ورمضان سعيد وصحة فطوركم، وهانا هنا زورونا. يزوروك يا بربي ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. وهذا مع la jeunesse هذو. فور يعني.